انا فاشل بهاي الشغلات. بس اليوم رح نحكي عن فيديو جديد كيف تبني هوية بصرية او براند لانجوج او فيجوال ايدنتيتي بطريقة كتير عصرية وجديدة لأي كلاينت عنده لوجو هو ما بيقدر يغيره لكتير اسباب. في ناس زي الشغل راح فرجيكم اياه، هاي الشركه عندها افرع حوالين العالم وصار لهم شغالين سنين، هم بيعملوا الويلدنج، هم اللي اخترعوا الويلدنج، فاللوجو تبعهم ما بتقدر تغيره بهالسهوله والقرار مش سهل. فقررنا انا والزبون انه نعمل فيجوال ايدنتيتي يغير ثيم الشركه ويقدر يبين جو كتير حلو وكتير له معنى بالشركه وبكل اشي عم بيعملوه ادابتيشن وبكل الاليمنتس تبعونهم. راح افرجيكم هلا المود بورد اللي عملتها، وراح افرجيكم كيف تناقشت مع الكلاينت وشو الافكار اللي موجوده فيها، وبناء على ايش بالاخر قررنا. وراح افرجيكم كيف بنيت انا باترن قادر تغيرها بكثير اشكال بكثير اشياء بس تضلها عندها في إلها ستراكشر واحد وماشي عليه. يلا خنفوت على الشاشه سوا. اهم مرحله هي مرحله المود بورد. المود بورد هي اللي حتخليك تكون كتير واضح مع الزبون وتعرف لوين رايح. انا هون اخترت هدول الديزاينات، اتناقشت فيهم مع الكلاينت، اقنعته بايش فكرتي وشو راح نعمل وشو راح نسوي. بعد ما اخذت الابروفل منه فتنا على شو بدنا نعمل اشياء، شو بدنا نستخدم elements من عندهم. حنستخدم في عندهم هم برودكت كتير مشهورين فيها، وهدول هدول بدنا نعمل فيها الهايلايت لهدول الافكار. في عندنا هدول الاشيين سيخ للحام كل حدا بيعرفه، وفي الماكينات تبعون اللحام تبعتهم مشهورين فيها. حولنا هذا الاشي كلياته لاشياء ديزاين. بلشت انا انه اعمل الديزاين من هدول التو اليمنتس بطريقة كتير بسيطة. بلشت ارسم وبلشت اخذ اشكال تطلع حلوة ومرتبة، وبلشت اعمل باترن اكثر من شكل باكثر من طريقة. صرت اعمل اشكال عشان استخدمهم فوق بعض ومع بعض وجنب بعض بطريقة كتير مرتبة. هذا مين اكسكيوشن راح يتغير عليه كل هدول. عندنا الجراي الفل هذا راح يتغير عليه كتير شغلات زي ما انتم شايفين هون. صار اشي ستروك لونه اصفر لونه اسود ايكونز، وكمان تقدر تحط صور. تقدر في هون صار عندنا كومبوننت تقدر تلعب فيه وتعدل فيه زي ما بدك. هون نفس الشيء عملت حتى البورد ديزاين بنفس الطريقة، فكله طلع، كل المكتب طلع كامل متكامل، نفس الستايل نفس كل اشي. هاي لوحة كتير كبيرة برضو كان فيها، عملت بوسترات كبيرة صغرت كبرت، طلع الشغل كتير فخم وكتير مرتب. هلا حتشوفوا شوية موكبس، ما حطيت الصور الأصلية للمكتب بس حطيت لكم اياهم على موكبس، وان شاء الله بنزل الصور من المكتب الحقيقي قريبا على السوشيال ميديا. وهون حتشوفوا كيف بالضبط المكتب طلع اللوك اند فيل تبعه نفس الموكبس هاي، ما في اشي كان غير عن الموكبس هاي. عن جد المكتب فرق، الروح اللي فيه غير، وبتحسها خلص one identity. حتى المرسوم انا راسمه ماخذ الافكار والاشكال من اللوجو تبعهم، فعم بيطلع طالع الشغل كتير دايناميك. قادرين يعني يوصلوا كل فكرة وكل بروجكت هم عاملينه للناس اللي بتفوت عندهم على المكتب. وهذا اهم اشي، انت توصله والزبون يرضى وانت تكون عن جد مبسوط وحاس انك انت فخور بالاشي اللي عملته. وحاب انا كل حدا يحكي لي ايش رأيه بالشغل، واذا في عنده اي سؤال اي استفسار دايركتلي ابعتوا لي، حطوا كومنت. الانستغرام تبعي موجود تحت. تواصلوا معي لأي أسئلة أو أي اقتراحات، أنا جاهز. ما تنسوا أنكم تعملوا سبسكرايب ولايك للفيديو وشير للفيديو، أهم إشي. يلا باي باي.